المرأة التونسية هي أجمل امرأة عربية. المرأة التونسية هي أذكى امرأة، المرأة التونسية أكثر امرأة مثقفة. المرأة التونسية، الراجل التونسي هو اللي خلق لها النوع الانفتاح هذا. الراجل التونسي في فكرة هو اللي حب المرأة هكاكا. إذا المرأة التونسية شفت رجل غير متوافق مع فكر الرجل التونسي تشوفه غلط. هل أنت كامرأة منفتحة ومستانسة أنك تخدم وتعمل على روحك وتتحرك، باش توافق أنك أنت تدخل في علاقة عاطفية مع راجل ما خليكش تعمل الشيء هذا؟ الرجل الشرقي هو راجل يحمل مبادئ، بالنسبة ليه ما يقدر ولا حد يتناقش فيها معاه. ما عندوش مشكلة أنه المرأة تكون مساهمة في المجتمع إذا هي تحب تكمل في طريقها، كونها هي مرأة تونسية متحررة منفتحة وعندها طموح واضح، donc ما تتوجهش البيئة مخالفة لبيئتها.